Matériel pédagogique ما كاش، les élastiques تاع muscu ما كان اي شيء، les tapis حابسين، عاود كل شيء. في الشباب عاود جبت المدرب، كانت تشوف مدربين تاع اتحاد العاصمة من بعيد بلال، ما تعرف حتى واحد، ما تعرفش ولا دومولا ولا اتحاد العاصمة ولا شراقة يونطرينيو. دو جبت لاعبين سابقين معاهم تقنيين باش يعاودوا يبني. نحيت المعرفه، كانت وليد الديواني، وليد البوليسي، وليد ال commissaire، وليد ال ministre. نحينا المعرفه، ما كانش المعرفة في كره القدم. تلحق senior تفضح، علاش تدي بلاصة تاع واحد لي؟ بنينا هذا الشيء، بدينا نخدموا ب la performance اللي واحد ما يعرفها. والمدرب لافان كي عطيت له projet قعد يشوف، قعد يشوف، لان رحنا في الطريق الصحيح. وهذاك الطريق اللي بنينا، انا كنت متاكد اني نكمل troisième place اللي ما كانتش مقبل، ما لحقنا والو مقبل. مقبل جيت لقيت لاعبين بلال تاع درجه سادسة في فرنسا سنياو في اتحاد العاصمة وكانوا يخلصوا عام complet، وكي ريزيليا وداو 4 mois de salaire بلال، 4 شهور، وكانوا يخلصوا 200 اورو ولقاو روحهم يخلصوا 80 و90 و120 مليون. jamais لعبوا كره القدم وراحوا كاع ب résiliation. والمدرب اللي مقبل راح ب résiliation، تقريبا 11 مليار كلاوهم بلال. انا كي جيت لقيت فريق اتحاد العاصمة يمد prime de match وحده لكاع ال groupe 800 مليون. درت لهم un système de primes، كي تربح بزاف تدي بزاف، كي تكون les résultats متواضع. وليت 4 5 primes ب 500 مليون. وعاشور هذا قال لي ما كاش اللي دار كيما انت. لقيت une prime de présence، تلعب titulaire، تربح ولا تخسر تدي 10 ملايين. تفاهمت مع les joueurs، 15 ولا 12 joueur، اللي يجي résilier يقولوا فيه وتحوسين نحيناها، لان درناها مع المسير السابق. هذا معقول؟ joueur يولي مبليسي مترتقين يلعب titulaire بلال. هاد الاشياء كاع نحيتهم. عاودنا شفنا، جاتنا une note قال لك les salaires طالعين، عاودنا ولينا كل joueur نعطوا له la juste. احسن اثنين لاعبين جبتهم انايا ب 80 مليون ومع 20 مليون، اللي هو بن زازا ومغيلي. كنا في طريق صحيح بلال. Recrutement mois de mars كنت موجدو كاع. لماذا اقلت؟ وقلت، قال لي اسمح لي، je peux plus résister à la pression. قال لي العامل ما كاش اللي دار كيما انت. قال لي خلاص، تليفوني يترتق. عاشور ما يحملش la pression. بدات في تيزي وزو رابحين 1-0، ستاد كاع يسب فيه، خلاص الماتش. قال لي on peut pas continuer comme ça. قلت له واش كاين؟ قال لي هم يسبوا فيا على جالي. قلت له انت شكون بالنسبة لي في كره القدم؟ قلت له انت واحد ما يعرفك. قلت له انايا كنت نلعب في الاربعه، ندخل ستاد بولوغين كاع يصفق عليا، نلعب في الشلف ضد اتحاد العاصمه، ستاد يصفق عليا، نلعب في بلعباس ضد اتحاد العاصمه، ستاد كاع نايض يصفق عليا. كي جيت داخل اتحاد العاصمة يسبوني، كاين مشكل. ربما تكلم. حد ما يجي يقول لي، لان الناس اللي كاين اللي زاد في 2000، اللي زاد في 95، ما يعرفش اتحاد العاصمه. نعرف اتحاد العاصمة بالكابا تاعي، نطلع نقعد في tribune. كانوا كمشه تاع مناصرين، الناس سمحت فيها في ال D2. فهمت واش حبيت نقول لك؟